والغزالات، السلام عليكم. كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي في امان الله. ايوا واش غنقول لكم اليوم؟ جبت لكم شي حاجة الفرع ديال البيجامات. غير صبني وردي ولبسي ليا مع راسك، شي حاجة تتحمق البنات. Les couleurs، les modèles، النخوه، داكشي غزاله البنات. بغيتو بالسروال والفوقاني ديالو، بغيتو 3 pièces، بغيتو هادو البيجامات ديال العيد الكبير ان شاء الله هو ماجي. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامه. عرفتي شي حاجة غزاله البنات، ما عندي ما نقول. المهم اللي غنقولوا لكم شوفوا في la vidéo وكملوا la vidéo وانتم غادي تحكموا. باش ما كان ردوا عليا في les commentaires ديالكم. خليت لكم الراحة الحبوبات ديالي، والله يعطيكم صحيحتكم وعافيتكم، وما تنسوناش من اللايكات ديالكم و les commentaires ديالكم، والهلا يخطيكم عليا. خليكم مع بقية la vidéo، ما تمشيو فين، غتشوفوا شي حاجة فنه فنه فنه. القلب الرشيد.